السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهاردة يوم جديد مع البط بتاعي، لسه جاية اهو بعلفه وفرشت له قش اهو، غيرت له فرشته اهو، مبسوط وفرحان. وانا لسه بعمل الاكل بتاعه اهو، هو فرحان بالقش وقاعد يلعب في القش. مية كده. هش روحي بعيد. كده خلاص قلبت له الاكل كويس. اهو هحط ايه الاكل عنده وارجع لكم تاني. اهو بياكل اهو. انتي واقفه كده ليه؟ عايزه تتصوري؟ مشيتي. وده طبعا عشان كان قطع الاكل من امبارح، عشان ما كنت قطع طبعا منقره، عشان كان بيعض في بعضه. جعان طبعا. اللي عنده خبرة في البط يا جماعة، اخلي ده للبط السوداني، اخلي الدكر ده ولا اخلي الدكر ده؟ اخلي لهم ده للتقصير ولا اخلي لهم ده؟ انا مش عارفة، بالله عليكم اللي عارف يقول لي. يعني اختار اللي هو فيه ابيض كتير ولا اللي هو الاسمر خالص؟ هو الاسمر خالص يعني جسمه ما شاء الله وافي عنه. ده ولا ده؟ ده عشان بس مقصصاه مش باين. اذبح ده ولا ده؟ اخلي مين فيه؟ التانية اهو. يعني بس مش باين عشان متقصص، انا مقصقصه ريشه. بس هو في الحجم اكبر من ده.
يلا بقى اسيبكم، وما تنسوش بقى ايه زي ما اتفقنا، لايك للفيديو واشتراك للقناة. يلا سلام.